وهنا في هذه الوقيته هذه اللي كتقول لي على الوالد انه خرج من الخدمة ملي تزاديتي. ماشي خرج من الخدمه، هو في العمر خدم شي خدمة مقاده باش يخرج. واك واك. في العمر دخل. هو الوالد كان صنايعي، كان صباغ اللي كان ديك الساعة خدمة الصباغه. الصباغه. لا، في ديك الوقت ماشي بحال دابا، الصباغه ولات عندها قيمه. كان ديك الساعة الكواتشو والزيت. هذيك الساعة كانت صباغه الحيوط، دابا الصباغه ولات كتجيب الفلوس. والوضع المادي في هذه الوقيته كيفاش كان؟ في ديك الوقت؟ حنا الوضع المادي كان عندنا stable. بحال تقولي ديما قراب لعتبة الفقر. ما كي dépasser ش، كيبقى نفسه ثابت. ديما كيجي العيد الصغير حنا كنا كنفكروا في العيد الكبير في رمضان. باقي ديك الساعة الحولي الغالي ديال 15000. كيفاش كانوا الوالدين؟ عافاك قربني من الوالد والوالده، شنو les scènes اللي انت حضرتي لهم ديال الوالد والوالده؟ الوالدين ديال شحال هادي كانوا ما كيحسسوكش حيت الفقر راه ما كانش عيب، راه يلاه الفقر دابا ولا عيب.